الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 21 من يوليو. أحبائي، قبل أن أبدأ اسمحوا لي أن أخبركم أنه كان هناك عطل تقني أدى إلى تأخر عن العمل، طبعا لأسباب خارجة عن إرادتي. سأحاول قدر الإمكان تعويض ما فاتكم، وسنبدأ اليوم بما جرى في الساعات السابقة، حيث كانت الوحدات الروسية قد تمكنت من استرداد السيطرة على إحدى البلدات في جبهة خاركيف، والتقدم في جبهات سوزومي وفي اتجاهات زابوروجي. طبعا تابعوا التفاصيل حتى النهاية. سنتحدث أيضا عن التقدم الروسي في اتجاه كراماتورسك. في اتجاه فولشانسك في مقاطعة خاركيف، الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على إحدى البلدات، حيث انطلقت الوحدات الروسية لتتقدم وتفرض سيطرة كاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. نتحدث هنا عن منطقة بعمق أكثر من 4 كيلومترات، نحو 4 كيلومترات ونصف كما تشاهدونها، وبعرض أكثر من كيلومترين. الوحدات الروسية تحركت لتسيطر على فولوخيفسكي. هذه القرية موجودة في هذا الاتجاه كما ستشاهدونها ضمن هذه المساحة. الجيش الروسي كما تلاحظون ثبت نقاط سيطرة له على كامل هذا الامتداد وصول البلدة. وباتت اليوم القوات الروسية تحاول الضغط باتجاه بيليكولودياز من هذه الجهة ومن هذه الجهة الثانية ومن هذه الجهة الثالثة. العمليات موسعة مكثفة وضغط بشكل كبير، والهدف واضح، هو الحصول على طرق إضافية، اتجاهات إضافية للضغط على هذه المنطقة، وربما لقطع خطوط الإمدادات هنا في هذه المنطقة كي لا تصل إلى الوحدات الأوكرانية الموجودة في هذه البلدة. أما على صعيد العمليات، فالجيش الروسي في اتجاه الآخر يحاول التقدم باتجاه زخاريفكا، ويحاول العمل أيضا على طول هذا الطريق لإجبار القوات الأوكرانية المنتشرة على كامل هذه المساحة على التراجع نحو الجنوب أكثر فأكثر، حيث يرغب الجيش الروسي في السيطرة الكاملة على هذه المنطقة. فستنجح الوحدات الروسية في ذلك؟ هذا ما يجب انتظاره. كيف ستتصرف القوات الأوكرانية أيضا حيال كل هذا؟ علينا مراقبة الأمور. أما فيما يتعلق بالعمليات التي تجري بجبهة كراماتورسك، فكانت الوحدات الروسية قد واصلت تقدمها في هذه المنطقة نحو ميكولاييفكا. الجيش الروسي وسع نطاق سيطرته في محيط كالينكي، مسيطرا على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. وحدات اللواء السابع من الجيش الروسي تواصل التقدم في هذا الاتجاه وتفرض سيطرة على هذه المساحة التي يمكن قول هي بعمق أكثر من 3 كيلومترات وربع وامتداد أكثر من كيلومترين وربع. الوحدات الروسية تنجح في إغلاق هذه المنطقة. هذه المنطقة، أعود لأقول لكم أحبائي، كان الأوكران يحاولون قدر الإمكان البقاء فيها على مقربة من سيفيرسك، يعني كان الوجود الأوكراني في هذه المنطقة يراهنون على أمل العودة إلى مدينة سيفيرسك. لذلك حاولوا البقاء هنا قدر الإمكان. القوات التي استخدموها في وقت سابق إلى ميكولاييفكا كان بعضها يتم إرساله إلى هذه الجبهة، والبعض الآخر يتم شن هجمات به نحو ري أولكساندريفكا، والبعض الآخر للتصدي للوحدات الروسية على كامل المنطقة هنا. لذلك اليوم القوات الروسية تحاول الاندفاع بشكل أكبر والبدء بضغط أكبر وأوسع لاستعادة السيطرة على كامل ري أولكساندريفكا والضغط باتجاه ميكولاييفكا. أما على صعيد العمليات باتجاهات المساحات الموجودة هنا نحو كراماتورسك، لا تزال القوات الروسية تعمل على استكمال السيطرة على كامل فاسيوتينسكي، التقدم على طول المنطقة هنا والضغط على طول هذه المنطقة باتجاه بيرشوماريفكا. لذلك نحن اليوم أمام موجات هجومية للوحدات الروسية في هذا القطاع. أيضا هناك عمليات على طول القناة المائية باتجاه سلافيانسك، حيث تتركز عمليات على الاختراق باتجاه أوريخوفاتكا. أما على صعيد الهجمات الروسية في اتجاهات أخرى، ففي زابوروجي في القطاع الغربي الوحدات الروسية تتحرك نحو بافليفكا مجددا، والجيش الروسي يواصل تقدمه شمالا نحوها. وكانت القوات الروسية قد سيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق
أكثر من كيلومتر ونصف، وبعرض الكيلومترين والربع تقريبا كحد أقصى. العمليات مستمرة على طول الطريق وبين أحزمة الأشجار المؤدية إلى وسط بافليفكا وإلى الجهة الشرقية لهذه القرية. القوات الأوكرانية الموجودة هنا تحاول قدر الإمكان التصدي للجيش الروسي الذي يقترب منها. نتحدث هنا عن قوات من الفوج 392، فوج 1455 من الجيش الروسي من تحاول التقدم، وقوات مختلفة من اللواء 128 مع كتائب مختلفة وفوج مختلفة من القوات الأوكرانية تحاول التصدي للجيش الروسي. نحن اليوم أمام معركة في هذا الاتجاه. الجيش الروسي يتحرك في هذه المنطقة بالتزامن كذلك مع عمليات في هذه المنطقة، حيث الوحدات الروسية ترغب في الضغط بشكل كبير نحوها، كذلك مع استمرار العمليات باتجاهات ستيبنوهيرسك وبلافني من قبل الروس هنا ومن قبل الأوكران في هذا الاتجاه. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى فنذهب إلى سومي، حيث القوات الروسية واصلت نشاطها في المنطقة، ولكن نتحدث هنا عن جهة أخرى من سومي على طول إحدى الطرق الرئيسية لتربط روسيا بأوكرانيا، تحديدا باتجاه إيلانوفي. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تلاحظون. هذه المنطقة الجيش الروسي تقدم إليها. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق أكثر من 1.74 كيلومتر بامتداد أكثر من كيلومترين وربع. العمليات الروسية تستهدف الدخول إلى أولانوفي على طول هذا الطريق ونحو هذه المنازل الموجودة هنا، وهو أساسا الجيش الروسي موجود في هذا الجزء من إيلانوفي ويحاول استكمال السيطرة على هذه المنطقة هنا مع محاولة لإضافة المزيد بهذا الاتجاه وعلى طول هذا الشارع. وبالتالي القوات الأوكرانية تخوض مع الوحدات الروسية معركة داخل القرية نفسها، ولكن الروس يحاولون ضغط قدر الإمكان ويحاولون كما لاحظتم في الأيام الماضية كانوا قد سيطروا على هذه المساحة في محيط باشيفسك، والهدف من كل ذلك هو ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض لاستكمال السيطرة على كامل هذه المنطقة، ما يساعد الجيش الروسي في الحصول على مناطق إضافية واسعة، تأمين الحدود الروسية قدر الإمكان من أي هجمات أو محاولات تسلل. أما على صعيد العمليات في جبهات كوستانتينيفكا وليمن، في كوستانتينيفكا لا تزال القوات الروسية تعمل بشكل موسع بهذا الاتجاه في هذا القسم من المدينة، تحاول استكمال السيطرة عليه وفي هذا المنطقة، ولكن هنا النشاط أكثر للقوات الروسية. وفي مدينة ليمن القوات الأوكرانية تضغط بشكل كبير. الضغط الأوكراني واسع في جبهة ليمن، يضغط الأوكران بقوة. طبعا في التعليقات كان هناك أكثر من تعليق، لماذا الأوكران يهتمون بليمن؟ لماذا ليمن صعبة على القوات الروسية؟ أسئلة مختلفة بصيغ مختلفة، ولكن أحبائي دعوني أوضح أمرا. ليمن هي آخر مدينة في هذا الاتجاه في شمال مدينة دونيتسك، يمكن قول لا يسيطر عليها الجيش الروسي، وبالتالي هي تشكل يمكن قول قلعة قوية للحفاظ على شمال مقاطعة دونيتسك، كمدن ضمن شمال مقاطعة دونيتسك. وفي نفس الوقت هذه القرى الموجودة في شمال المقاطعة تتلقى دعمها من جبهات خاركيف من إيزيوم وغيرها ومن جبهة بوروفا، ولذلك يحاول الجيش الأوكراني قدر الإمكان الحفاظ على وجوده في هذه المنطقة لحماية مدن كراماتورسك وسلافيانسك من الجهة الشمالية. هذه هي ليمن، سلافيانسك، كراماتورسك، ويحاولون في نفس الوقت البقاء في هذه المنطقة ربما مع أمل استمرار الهجمات في هذا القطاع لقطع الإمدادات عن كامل القوات الروسية، ما يسمح لهم باستعادة السيطرة على جزء من شمال مقاطعة دونيتسك. هي تشكل أملا أكثر مما هي أيضا نقطة دفاعية كبيرة ومنطقة سكنية وإلى آخره. لذلك المعركة مستمرة والتغطية مستمرة. وأعود أقول لحضراتكم كان هناك أسباب تقنية أدت إلى تأجيل بعض الأمور، عملت على حلول بديلة. طبعا دوما راقبوا القناة، إن كان هناك أي غياب سأخبركم، إن كان هناك أي فيديوهات سأخبركم أيضا. هذا كان كل شيء. شكرا دوما لدعمكم لثقتكم ولمحبتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.